تعالوا دلوقتي ناخد سيناريو ونتكلم فيه ونقدم من خلاله برنامج جديد مرتبط بالميتاسبلويت. نفترض ان شركة عينتك عشان تعمل penetration testing في الشركة دي، فمطالب ان انت تخش وتحاول تخترق وتقدم لهم تقرير وتقترح حلول. مفيش شك ان الميتاسبلويت هيساعدك، انما نفترض انه الشركة دي فيها حوالي 1500 كمبيوتر. هل هتقعد جهاز جهاز تعمل له سكاننج وتشوف البورت وبعدين تدور على الثغرات؟ وحتى لو استخدمت الميتاسبلويت عشان تستغل الثغرة، هل هيكون ده بروسيس سريع؟ لان مش بالضروري الثغرات اللي بتلاقي على مواقع زي سكيورتي فوكس او سكيورتي تيوب ان هي تشتغل. ساعات بتلاقي ثغرة وتجربها متشتغلش، فده وارد. في الحالة دي احنا بنشتغل ازاي؟ زي ما قلتلكوا في بداية الجزء ده من الكورس، احنا بيبقى دايما هدفنا ان احنا نخترق جهاز واحد. يعني حتى لو الشركة قالوا لنا احنا مهتمين تشوف السيرفرات اكتر من الاجهزة العادية، هل ممكن نخترقها ولا لا؟ برضه بحاول اخترق جهاز حتى لو ما كانش في السكوب بتاعي، بدور على اي جهاز في الشبكة واحاول اخترقه، لان من خلاله هقدر اوصل لبقية الاجهزة اللي هي مؤمنة. فالآلية اللي بنشتغل بيها ان احنا هندور في الاجهزة على جهاز يكون vulnerable ونحاول نكمبرومايز الجهاز ده ومنه نخش على الجهاز التاني. في شركة فيها 1000 أو 1500 جهاز أو حاجة زي كده، بيبقى فيه صعوبة في إن أنا أمشي بنفس الآلية دي جهاز جهاز، أحاول إن أنا أشتغل عليه. لذلك في تولز جاية مع الميتاسبلويت. التولز دي نقدر نقول إن هي بتعمل أوتوميت للبروسيس كله. هي بتسكان كل الأجهزة وتشوف كل الثغرات اللي ممكن استغلالها، وتدور على الاستغلال من مكتبة موجودة عندها وتستغلها وتخترق لك الجهاز. يعني بتعمل كل حاجة بالعربي، فده بيوفر علينا كتير. فلما بنروح شركات بنشغل التولز دي على كم كبير من الأجهزة على النتورك كاملة مثلا، واستناها. صحيح بتاخد وقت، لكن في النهاية أي جهاز تقدر تخترقه بتخترقه، فهي بتتولى عنك كل شيء. التولز دي اسمها فاست تراك، وزي ما قلت هي بتعمل كل شيء عنك وتخترق وتديك الشغل على طول. من أقوى التولز في الحقيقة. فلو رحنا في الجي تراك موجودة في الفاست تراك اهي، هنختار طبعا ليها جرافيكال وليها، بس انا بفضل الانتر اكتف. يعني في سيرفيسز فاست تراك ونختار الايه، سيرفيسز فاست تراك ونختار. في حاجة مش مظبوطة. تمام. نرجع نكبرها تاني ونشوف هنشغل ازاي. ممكن اغير لكم الالوان علشان تبقى اوضح. مش ناقص ايه. اوكي. ساند على الكيبورد فعمال يفتح حاجات وانا مش واخد بالي المشكلة فين. خليني اقفل كله ونعملها من الاول. هنروح من هنا و سيرفيسز ونختار فاست تراك ونختار الايه، الفاست تراك انتراكتيف. انتراكتيف معناها تفاعلي، يعني يجيب لك اختيارات انت تختار واحد ولا اتنين، ما بتكتبش كومنت ولا حاجة. ومن هنا ممكن نغير اللون علشان بس يبقى اوضح لكم. نختار من الكالر ونخليها ازرق وندوس على اوكي كلوز. فزي ما انتم شايفين في عندي ايه، اوبشنز مختلفة. لو اوبشن انا بختار طبعا طبيعي في البرامج دي اول ما بشغلها بختار الايه، الابديت، ان هو يعمل لي ابديت ليها. لكن بما انه ده هياخد وقت، لان انا يعني حتى لو عملت ابديت دي ايمج مجرد ما اعمل لها ريستارت كل اللي فيها هيروح. فانا هختار الايه، هفترض ان انا بعمل لها ابديت واختار نمرة 2 اللي هي الاوتو بون. ونيجي يقول لي طيب انت عايز تختار جهاز او عايز تدور على جهاز في vulnerability تستغلها، هل ادور لك في شبكة كاملة؟ فلو انا عايز ادور، وده اللي بنعمله فعليا، يعني فعليا بنختار ان هو يسيرش في كل الاجهزة. صحيح بياخد وقت طويل، لكن في النهاية مجرد انه يوصل لجهاز ويخترقه بيوفر عليكم. ولا عايز جهاز واحد؟ طبعا للوقت هختار جهاز واحد اللي هو جهاز الفيكتيم، اللي هو اكتب له الاي بي بتاعه 192
دوت 168 دوت 95 دوت 12 سوري 141 141. طب لو انا كنت عايز اكتب نتورك، يعني كنت عايز نتورك كامله، كنت اخليها دوت 1 سلاش 24، يعني كل الاجهزه اللي في النتورك. يعني طيب لو انا لقيت لك ثغره تحب اعمل لك بايند ولا ريفرس؟ اتفقنا قبل كده في كذا محاضره انه البايند ما بي غير فعال، لانه لو هو عنده فاير وول وحد بيكونكت عليه من بره الفاير وول بيمنعه. لكن الريفرس معناها ان التارجت او الفيكتيم هو اللي بيكونكت عليها، فدايما الريفرس تبقى فعاله جدا. وصعب معاها غير البايند يعني. وبس كده. تعال نلاحظ بقى هو هيعمل ايه. هيبتدي هو يسكان ويبتدي يدور على الثغرات. هتلاقي كل اللي احنا كنا بنعمله في الجزء اللي فات من الكورس هو بيعمله. ويبتدي يحاول يستغل ثغرة ثغرة. لو لقى اي حاجة شغالة راح مديك الميتال بروتكشن عليها. فخلينا نشوف كده ايه اللي هيعمله. فهنشوف ان هو هيبدأ الان ماب، او بيدور ان ماب ويسكان. هيشوف كل لو طبعا بيكتب جاب كل المنافذ المفتوحة والخدمات، وجاب نظام التشغيل، وجاب اذا كان فيرتشوال ماشين والماك ادرس. وبناء على البيانات دي ابتدى يدور في المكتبة اللي عنده بناء على البرامج اللي موجودة دي والخدمات. ايه هي الثغرات الخاصة بالخدمات دي؟ ايه هي الثغرات الخاصة بالايه؟ بالمنافذ دي. فهيجمع الكلام ده كله ويبتدي يختبره حاجة حاجة. تعال نشوف هيوصل لكام ثغرة الأول. وهيبتدي يقول لي دلوقتي كام ثغرة لقاهم. اهو تمام. فلقى 153 اكسبلويت ممكن ينفعوا مع الثغرات دي. طبعا لو انت مختار ويندوز تاني او مختار جهاز تاني حسب اللي بيلاقيه بيحدد عدد الثغرات اللي هيجربها. فهبتدي يجربهم بقى واحد واحد. طبعا لو انت مديله شبكة كاملة هياخد وقت طويل، لكن في النهاية احتمال انك تلاقي حاجة بيبقى كبير جدا. فهنسيبه. قد ياخد شوية وقت انما هنسيبه لغاية لما نشوف هيوصل لحاجة. هو دلوقتي زيرو سيشن معناها انه لغاية يعني جرب الثغرة نمرة 13. زيرو سيشن معناها مفيش حاجة. هيجرب نمرة 14 من 153 وهيفضل كده لغاية ايه لما يخلص خالص. كمان دي بتديك فرصة انك تعرف لما الرقم صفر ده يتغير لواحد تعرف اي الثغرات نجحت، فتعرف الكمبيوتر ده او السيستم ده ايه الثغرة اللي تنجح معاه، ودي برضه تحطها في الريبورت بتاعك. فزي ما انتم شايفين 22. نديله شوية وقت بس. طبعا انا لو لقى سيشن واحدة هوقف واكمل بقى الاتاك بتاعي. لكن في الريل بنتريشن لازم تستنى لغاية لما يخلص خالص، عشان في الريبورت بتاعك هتكتب الثغرات اللي لقاها كام واحدة وكده. لاحظنا ان احنا ما عملناش اي حاجة خالص. احنا مجرد اخترنا الاي بي واخترنا نتابع ريفرس سيشن. هو بقى بيعمل كل شيء. فتلاحظوا ان هو يعني وفر كبير مجهود عليا. مش مضطر ان انا اعمل بقى سكاننج وريكونسز واعمل ريسيرش على الانترنت واطلع الثغرات وادور عليها في الميتا سبلويت. كل شيء بيتم من خلال البرنامج ده. طيب طبعا احيانا بنضطر نشغل البرنامج مرة او مرتين ثلاثة لغاية لما بيلاقي حاجة. يعني زي ما قلت لكم في بداية الكورس ده الامور دي بتحتاج ايه شوية صبر. لكن نفترض انه حصل حاجة. لكن الجهاز ده جهاز موظف عادي، يعني مش جهاز مهم. لا، مجرد ما حصل حاجة هنبتدي نستخدم تكنيك هنشوفه في آخر الكورس ده في الحاجات في الجزء الأخير. اسمه باس ذا هاش. الباس ذا هاش ده يخليك تكونكت من جهاز انت اخترقته كان ضعيف لجهاز تاني كان قوي انت مقدرتش تخترقه. فمجرد وصولك لجهاز جوه الشبكة يسهل عليك وصولك لأي جهاز تاني مهما كان مؤمن.
معظم البرامج دي عاملة اصدارات اندر ويندوز ممكن تنزلها، لكن انا جربت بعضها لكن ما بيديش نتائج كويسة. يعني احيانا يكون الفيكتيم فيه ثغرات لكن يقولك مفهوش حاجة او ما. لذلك انا دايما افضل ان انتوا تعتادوا على الشغل في اللينكس. وزي ما انتم شايفين الموضوع بسيط، يعني انت ما بتحتاج في اللينكس تعمق، ولا انت بس ازاي تقدر تشغل اللينكس، هو ده الهدف بتاعك. لغاية دلوقتي 116 من 153 وزيرو سيشن. اعتقد هو قرب، بس أأمل إنه يلاقي سيشن عشان مضطرش إن أنا أعيد ران البرنامج ده مرة ومرتين كمان. بس أحيانا يكون لقى سيشن لكن ما بتظهرش اللي في الآخر خالص، فنستنى. المفروض منوقفوش حتى لو ملقاش خالص، زي ما بقولك أحيانا السيشن تبان في النهاية خالص. يعني الآن أكون حطيت الأي بي غلط، أو أي بي مش بتاع الجهاز اللي أنا. مية واحد وأربعين. طيب هنستنى وهنروح نتأكد من الأي بي. إن زي ما بقولكوا أحيانا تبص تلاقي السيشن دي ظهرت في الآخر خالص، بس يعني البوادر مش لطيفة. خلينا نشوف كده، نروح في الفيكتيم، نتأكد بس من الاي بي بتاعه. لا، واضح ان هو ما حصلش شيء، فهنحتاج نعمل لها رانينج تاني. خلينا 3 ثواني. لا شيء اهو، ممتاز. في الاخر خالص فعلا لقى سيشن زي ما انتم شايفين. فزي ما قلتلكوا احيانا بنبتدي نشوف ان هو ايه السيشن بتظهر في الاخر خالص، فهو فعلا عمل سيشن مع الجهاز. فانا مش مضطر في حاجه ان انا استنى، ممكن اروح اعمل كنترول سي اوقف الموضوع ده، لان هو بالفعل عمل السيشن. وتعالى نشوف ايه اللي موجود. اوكي، سيشن اهيت، فعمل اوريدي سيشن مع الكمبيوتر ده. وبكده اقدر ان انا بقى ايه اتعامل معاه بنفس الطريقه اللي احنا شفناها في السوشيال انجينيرنج سيشن، او سيشنز ماينس اي. يوريني كام سيشن لها، هي واحدة بس، سيشن ماينس اي واحد، يدخل عليها. وبعدين عندي هيلب عشان اقدر انفذ كل اوامر. فانا كده عندي فول اكسس على الجهاز، الاكسس ده ريفرس، يعني هو اللي متصل بيا. وبقدر عندي فول كنترول، اقدر ابلود ملفات، اداونلود ملفات، اشت داون الماشين، انزل الهاش، كله تمام.
لو تتذكروا احنا قلنا ايه في السوشيال انجينيرنج، ايه الخطوه اللي تالي دي؟ ان احنا نعمل مايجريت، ان انا اعمل كوماند اسمه بي اس علشان اشوف كل البرامج الراننج عنده في الميموري، وانقي برنامج يكون خاص بالسيستم، واعمل مايجريت ليه عشان هو ما يقدرش يوقفه، يبقى انا كده ثبت الاختراق بتاعي. الجزء ده احنا شرحناه في الايه، في السوشيال انجينيرنج. فمثلا لو خدنا ده خاص بالسيستم 824، فممكن نروح نعمل ايه، مايجريت 824، يعني اربط لي البرنامج اللي ران في ذاكرة الفيكتيم دلوقتي عنده في الميموري بواحد من برامج السيستم، بحيث انه ما يقدرش يتخلص منه، ويبقى كده ثبت الاختراق وكونكتد عليه طول الوقت. فدي استخدام الفاست تراك. زي ما انتم شايفين هي طريقة فعالة جدا جدا، تتناسب لما بكون بنعمل اختراقات ومحتاج اخترق اي جهاز. يعني كل هدف ان انا اوصل لجهاز ومنه بقى هقدر اخترق بقية الاجهزة، فده بيوفر عليا مجهود كبير. هو بيعمل كل البروسيس، صح بس تعمل له ابديت، لكن هو في الحقيقة من البرامج القوية جدا اللي بنستخدمها يعني. فشوفنا ازاي ان في برامج بتتولى لي كل حاجة في الاختراق من البداية للنهاية بدون ما انا اعمل اي شيء. الفيديو اللي جاي هيكون اخر فيديو في الفولنربيلتي والاكسبلويت، هنتكلم فيه على برنامج شبيه لده لكن جرافيكال انترفيس. فبيبقى كويس في البرزنتيشن، هو في حاجة قوي يعني، مش كونه جرافيكال ضعيف، هو برنامج قوي لكن بيبقى فيه مزايا تانية في سهولة التعامل معاه. وما اعتقدش فيه اصول اكتر من اللي احنا شفناها دلوقتي، لكن برضو من باب المعرفة بيه برنامج اسمه ارميتاج هنشرحه في المحاضرة الجاية ان شاء الله. شكرا لكم ونشوفكم في المحاضرة الجاية.